طرح اليوم يا شباب. راحت على شباب دار اخته. السلام عليكم، الله يعطيكم العافية، منورين مشعشعين، أحلى شباب وأحلى متابعين. بعرف غبنا عليكم كثير وراجعين لكم إن شاء الله. طبعا يا إخوان بديش أطول عليكم، طبعا مع عمال جميلة زي ما بنحكي دايما. معانا اليوم صيد اسطنبولي أحمر. شوفوا لنا الصيد، ارفعوا لنا الفيديو لفوق. اللهم صل على سيدنا محمد. تابعونا على ضربة المقلب أو ضربة السقلة أو ضربة العب، شوفوها ما أجملها، شوفوا السرعة وشوفوا الأداء. ولا تنسوا ترفعوا لنا الفيديو لفوق، واستنونا بصيد مزهور أسود راح ننزلكم إياه إن شاء الله بعد هذا الفيديو. خليكم معنا وفوتوا، لا تنسوا ترفعوا لنا الفيديو لفوق. انت لحاله، احنا بالنهار الناس كل اللي معك. والله مليح هنا عن خليه خليه خليه. ولا واحد عط. انا بدي فاضي واحد عط، هذا احسن واحد فيه. يعني بدك تنقي، وانت تنقي واستحلي هاي غرض البريد دمبر بعدين. يستحلي غرض البريد. هاي هاي شبهها يا الحمام. هاي الحمام شبهها ولا خرج ما طعميت. تعال. انت مرغوب. بنزل. جوعان الثاني. تعال. جوعان الطير يا اخوان. ايوه كان معنا على البرمة فسد. تعال تعال تعال، جوعان يا عم الطير. والله انا مو عارف وين تروح. هي الطير يا شباب اسطنبولي احمر، اسطنبولي احمر ان شاء الله راح يتم شخته الان، راح يتم شخته الان. شخت شخت. هاي نزل، ما لحقتش اصوره، نزل ما لحقت اصوره. كويس. نزلوا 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 يا حبيبي، نزلوا لابس الصبر، نزلوا الرفس الثاني. خلينا نروح اقول على الطاره. يلا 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 روح روح وديه غاد، خلينا نشخته. هاي هاي عرفت عرفت، نزلوا على الرفصه ولا نزلوا على الرفصه. شو هذا قوي شمعة. اضربه بال لا بيجيبوه شيء. شكله بده يفك يحط لحاله شكله. خلص. تعالوا الباب هناك. افتح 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 الباب، راح يرجع يسكر، راح يفز هيك الطير، راح يسكر الباب. حط المشربية. هاي هاي فوق. هيك واحد اثنين. راحت على شبابه، راحت على شباب دار اخته. طيب وين هو اللي وين راح؟ ايوه ايوه تحت تحت زاد زاد. تعال تعال يا عم امسك تامر. امسك الهذا، امسك عند العالم بتطلع علينا تاني. هذيك كابت هذيك كرسي. شخت وشخت شخت وهربش وتهربش، راحت ريحة. مسكته ارفع يا كبير، روح اوعى بس فك. يطلع يعني ما بيطلع مالك. الطير طلع ما شاء الله. شايف ما شاء الله تبارك الرحمن، انسى مبين والله. هون الفيديو ما شاء الله جايبه صح، شغل شخت. اشخت يا كبير، اشخت يا معلم مالك، سيد من شخت شبرية بالشام كله. بس هاي الخلطة دي. ايش؟ تعال تعال علي، تعال يا هيو مع عمان الحبيبة. نعم يا حبيبة، ايه حبيبة ولا السهل الأخضر؟ تعال علي، تعال تعال، بدي تصورني مع الحبيب الغالي شيخ طرح اليوم يا شباب. خلينا اصور لكم اياه هيك. طلعوا، استنوا، طرح اليوم لاني انا بحب اصور مع الطيور، بس بنوريكم مع الحمام. طرح اليوم شخت احمد العقرباوي راعي الصيد. اشخت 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 معلمين. هاي الحمام طايره. الأربعة تنزل عليهم؟ تكتي. كيف طباشيري شفته انا فوق. بس صار على البر من ضرب منه. حاول يطلع على ورجع على الحمام. صار خاف. طبعا. بس نزلت الحمام على الرص على البر من. طبعا. عشان. ليش بضل يطقطق؟ يعني يطقطق وظل نازل عليه، فهمت؟ طلع ولا طلع. ليش حط على الرص يا احمد؟ وقفوا بوجهه، وقفوا بوجهه، وقفوا نص الساعة حطوه، حطوه عنده. الله يعوض عليك. اسمع، طلع هون، رح نلاقي لك صورة حلوة ونحط لك اياها. اصلا نصور لكم كمان الابلق اللي صدناه. معلم حسن بدي اوريكم اليوم كمان شو صدنا، مش قلت لكم بدي اوريكم الابلق اللي صدناه. شخت يا معلم حسن، شخت عند المعلم مالك والمعلم تامر الشيوخ الكار، شيوخية الكار. خليك ماسكه هيك شوي، خلي العالم تتصبب يا زلمة، العالم تتصبب. شوف ولا تقول لي عندك ظروف. في كمان طقم. حطه على المسوار. لا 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 مش هيك، تعال بدي اياك احطك على المسوار. تعال يا كبير، ولك تعال يا زلمة، وقف هون، وقف، ايوه وقف هون، خلي الشباب تتصبب. طرح اليوم يا شباب، صيد اليوم عند راعي الصيد احمد العقرباوي. هاني هون اصبر، ربي يبارك. شوف شوف يا كمان طقع. وهذا ضرب كمان. طلع، حط حطه هون، حطه هون. صلاة النبي الطير مش عارفين شنو. يعني له ذباني وله بوز وله، يا محمد اصبر. ايوه الطير شايفينه؟ شايفين؟ طرح اليوم يا شباب، طرح اليوم، طرح اليوم. خليني اوريكم اياه بس بشكل. طرح اليوم، صيد اليوم، يعني اسطنبولي احمر، يعني انه ولو انه ايه، يعني شخت عند ملوك الشخت وشيوخ الكار. لا تفكر ولا تحتار، عندنا اجمل العروض واجمل الاسعار. وشخات، نعم يا ابو ريما.